الإنتاج، خصصناه فقط لأهل الإبل المتخصصين في الإنتاج. أنا معي المنتج اللي معي ولد الهدب، الهدب سلالته من رمان. والله بليم قيمة من أب على جد، حولنا من البداية منها وفيها، في طلعت بعرين زي وحيدان وقعيدان. أول فحل قنيته شاريه من ابن جزم، وبعير ما ينفك صراحة، لكن طلع عليه عقاب. كحيلان طال عمرك أساسه رماني. نعم. من بعير الملك خالد رحمه الله. ممتاز في الوسرة وفي الممشى وفي الخف. المنقيات اللي تشوف كلها مشاركة، كلها من عندها الانتاج. البدو اللي تعبانين عليها ومنتجين، وكراهة التجار اللي تعبوا عليها من اول، وما ادري المجاهيم تدوج تدورك حاشي نادر ما عاد تلقى. حرش العراقيب.